بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلى أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى بجد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان كل سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس عُذْنَ برجال من الجن فزدوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن بعث له أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن استمع لا نجد له شهابا رصدا وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا وأنا منا أصلحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا وأنا ظننا أن لن نعجز لها في الأرض ولن نعجزه هربا وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن من بربه فلا خاف بخسا ولا رهقا وأنا منا المسلمون ومنا القسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا 14 وأما القسطون فكانوا لجهنم حطبا وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقنهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن أعرض عن ذكر ربه سلكه عذابا صعدا وأن المسجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وأنه لما قام عبد الله دعوه كدوا يكونون عليه لبدا قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا قل إني لن جرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا إلا بلغا من الله ورسالته ومن صلها ورسوله فإن له نار جهنم خلدن فيها أبدا حتى إذا رأوا ما وعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا قل إن أدري أقرب ما توعدون أم جعل له ربي أمدا عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنها سلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالة ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.